في حاجات في حياتنا بتغير لونها زي رقبة الحمامة كده، وهي رايحة وجاية بتشوف ألوان غريبة جدا. ألوان مش منطقيا تكون في حيوان حي، ألوان ميتاليكية بتلمع وبتتغير مع الوقت. في الحقيقة إن لون الريشة ثابت، ولكن هو بيعكس الضوء، عامل زي المراية، ومع اتجاه الضوء ولونه واتجاه الريشة وزاويتها بتدي ألوان مختلفة. والموضوع ده مش في الحمام بس، في طيور تانية، في طيور تانية كتير، ومنها الديك مثلا. ولكن ليفل الوحش هو الهامينج بيرد أو طائر الطنان، علشان هو عنده النوع ده من الريش موجود في وشه، وهو بيحرك زوايا الريشة دي بطريقة سريعة جدا، واللي بتغير لونها بشكل ملحوظ جدا. سبحان الله. لو ما كنتش عارف المعلومة دي ما تنساش تعمل لايك وتكتب لي تحت انت عايز الفيديو الجاي يكون عن ايه. سلام.